لوحة فنية تمزج بين شموخ جبالها وصفاء رمالها الذهبية وروعة سمائها الملونة بشمس المغيب، وهي المدينة التي تشتهر بأجمل غروب شمس حسب تصنيف منظمة السياحة العالمية. إنها مدينة جنات الجزائرية التي اشتق اسمها من كلمة جنة. هنا تغرب الشمس وتشرق في سكون صحراء جانتا، مدينة أجمل غروب شمس حسب التصنيف السياحي العالمي. تسدل الشمس ستارها على واحدة من أكبر صحر العالم فوق جبال أردوازية وكثبان رملية ملتهبة بفعل حرارة الغروب. تناغم ساحر بين أشعة شمس المغيب وصخور بركانية أبدعت الطبيعة الصحراوية في نحتها منذ 5000 سنة، فاكتسبت لونيها البرونزي والآجوري من شمس مغيب ترنحت خيوطها الذهبية في جنة الصحراء جانتا. جانت سميت جانت على اسم جانت، جانت بالترقية يسموها جنة، كشكل جنة يسموها جنة على أساس أنها منطقة فيها النخيل وفيها البيزاج وفيها ذاك السؤال سموها جنة. هي الصحراء في أبهى حلتها، تضبط عقارب ساعتها كل عشية على موعد غروب شمس جانت التي لا تغيب شمس حضارتها. رفيق بخوشة، MBC، مدينة جانت أقصى جنوب الجزائر.